السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا الساعة فيكم. هاي مش سلسلة، هاي بس فيديو طبعا. لعبة جميلة، يقول خليك تتكلم وما حد بينفجر. لعبتها مع الشباب وسجلنا شوية، فبخليكم مع المقطع. لا تنسون إذا عجبكم المقطع share like subscribe، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا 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 يلا، جاهزين؟ أول قنبلة يقول لك the first bombs. زين، كل حد يقول لك كل حد لازم يبدا مكان ما، لازم make sure your experts have the manual. okay، انتم عندكم the manual. اليوم تبدا. يلا يا شباب الحين لا تتكلم، بس اسمع، لا تتكلم، بس اسمع. okay دامي قنبلة يا شباب، 5 دقائق عندي. زين، فيها وايرات؟ لحظة، هي فيها وايرات، عندي وايرات. كم wire عندهم؟ كم wire؟ 6 وايرات. 6 وايرات. اي زين، في wire اصفر لونه؟ هي في wire اصفر، الرابع من فوق. okay، في wire اصفر. زين. كم wire اصفر فيه؟ wire واحد اصفر فيه بس. okay. كم ابيض فيه؟ في 3 ابيض، واحد الثالث والخامس والسادس. قص رابع، قص رابع، قص رابع، wire، رابع wire. 3 4 قصيته. okay هو زين. اشوف فص abort، في فص ازرق abort مكتوب عليه بالابيض. زين. Blue and button says abort, hold the button and refer to releasing a held button. زين. تم داق عليه بس لا تفتشه، تم داق عليه. ايه طلع لي لون اصفر. لون اصفر؟ ايه. زين، when ال countdown timer فيه 5، شل فصل، شل صبع. okay. 39 38 37. okay اخضر. الحين عندي فصوص symbols. symbols. زين، شو ال symbols تشوفهم؟ في 7 مجلوبه لتحت فيها لويه، في H متدايعه فيها Y على اخر شيء على اليسار، في دايرة في تحتها شخطه نفس مال الحمام، في على اليسار N بالعكس مقلوبة وفيها زوايا، علامات رومانية كلها. ما والله يعني كلمة أحبك بالروماني، هي كلمة أحبك بالروماني، هي هذا هو. دايرة تحت تشخيطة مال الحمام، عرفته؟ علامة مال الحمام، شخطة اللي تحت ريال يعني. في حرف ال N، في حرف ال N مجلوب، وفي زوايا ماله فيه طلعة لبرا. okay. اعطني شكل سهل، اعطني شكل سهل. في رقم 8 وفي T داخل ال8، 8 بالعربي و T فوقه، T مع Y. 8 بالعربي و T مع Y. في بعض يعني. باقي دقيقتين. 8 مقلوب، 7 ولا 8؟ 8 بالعربي. ايه 8 بالعربي. انزين. فيها شخطة من فوق. في O تحت، في O تحت خط. ايه في. شكله. ايه في. زين، دق هذا اول واحد. دقيته. عقب دق هذا ال 8 داخله T. دقيته. زين، شو عندك بعد زيادة؟ شو عندي H في Y تحت على اليمين، H شي مشخبطه يعني curve. H هي H تحت على الزاوية على اليمين في Y. لا تدق شلون غيره، دق ال N بالمجلوب وعقب دق هذا ال H في Y. okay، فكينا اول قنبلة شباب. okay خلصت؟ Nice. فهمته؟ نصور فهمته؟ زين يلا نبطل قنبلة ثانية، شو رايكم؟ somehow. يلا somehow فهمته. يلا نصور الحين انتخاب، نصور دورك انت. 5 دقائق عندي على ال timer. Okay. طلع لي عندي وايرات. كم wire؟ 4 وايرات، 3 0 1 اسود. 4 وايرات، زين. اخر wire شو لونه؟ اصفر؟ اصفر هي. زين، في اي wire احمر؟ لا. زين، قص اول wire. Okay حلو، عندي press ابيض وعندي الاربع الدومينو، 4 الوان. Press ابيض؟ Press ابيض هي. زين. press ابيض عندي، اتم ضاغط عليه ولا زين شو؟ زين، تم ضاغط عليه. ازرق، طلع لي لون ازرق. لون ازرق. زين، وين يوم في رقم 4 في ال timer بطل. دقيت. okay اخضر. الحين عندي شكل الدومينو في 4 الوان، اصفر اخضر ازرق احمر. شكل الدومينو؟ هي. وين ها شكل الدومينو؟ 4 الوان في اللي هو فصوص، 4 فصوص الوان فيها ليتات ضاوي. زين، one of the four colored button وال flash. هي الاخضر قاعد يسوي فلاش. انزين الاخضر green flash، يصير تختار الوان فيه صح؟ اروم ادق click على الالوان يعني. زين دق على ال yellow، الاخضر يفلش، دق على ال yellow. غلط، اعطاني strike. زين. بعد الاخضر يفلش. لما هو يفلش لازم ادق في نفس الوقت ولا يوم يبند ولا شو؟ بس إيه، يكون شو في فاول الحين؟ شو ها فاول؟ لازم تشيك اول شيء اذا في فاول ولا ما في. شو فاول؟ القنبله تشوف serial number. في serial number. تشوف ال serial number في فاول ولا ما في؟ ما في فاول. في serial 6 Z 9 H Z 1 ما في فاول. في عندي وصلت شاشة قديمة. إذا ما في فاول، انزين الحين اي لون يسوي عندك فلاش؟ اللي يسوي فلاش اخضر. وعندي strike. زين دق الاصفر الحين، دق الاصفر. okay صح. عنده strike. ايش يسوي عندك فلاش؟ الحين اخضر احمر بالترتيب. زين دق اصفر عقب احمر. صح. زين الحين اخضر احمر اصفر. زين دق اصفر احمر احمر. غلط. تو strike. كيف غلط؟ لا shit، لازم تدق اخضر. shit انا حمار. لازم تدق. زين شو الحين؟ شو بسرعه تقول شو؟ الحين two strikes اخضر فلاش، اخضر احمر اصفر. زين دق الازرق. اخضر احمر اصفر، 3 يسوون فلاش. اخضر احمر اصفر و two strikes. زين، دق ازرق اصفر احمر. ازرق اول شيء، ازرق. ازرق اصفر احمر. okay. إيه. الحين اخضر احمر اصفر احمر. اخضر احمر اصفر احمر. زين ازرق اصفر احمر اصفر. ازرق اصفر احمر اصفر. صح. فكينا القنبله. يخرب بيته يا عور الراس يا اخي، يخرب بيته، يخرب بيته يصيح. تعرف اللحن اللي حطوا لك اياه؟ يلا يلا روح. يا الله بعدنا انا قاعد امشي ال tutorial عشان اي شيء جديد يطلع حبه حبه، عرفت؟ عشان ما يطلعوا لنا كل شيء ونختبص. Double your money مكتوب. Double your money يقول هني المهم انك clear the timer، don't care about your workload. Okay اقدر اسوي شيء. خيبه 6 modules في هذا. عادي بيحطوا لك time زياده. 5 دقائق وحياتك، ما هو الا نص ثاني زياده. زين في وايرات؟ في وايرات، 3 وايرات، احمر اسود ابيض. زين في احمر يعني. في احمر. طيب كم module؟ اخر wire ابيض؟ ايه نعم ابيض. زين قصه. Okay الحين عندي فصين، press احمر و hold ابيض. Press احمر و hold ابيض. وفي وايرات بعد ورا ترى. زين الاحمر مش مكتوب عليه hold. زين ها مكتوب press. تم داق على الابيض. تم الداق على الاحمر. طلع لي لون. خلاص انفجرت قنبله. لا والله مفكت، استوت خضراء. يلا hold ابيض. زين hold الابيض شو اللون؟ احمر. احمر؟ ايه. زين وين countdown في 1. Okay الحين انا ورا القنبله. هيك على فكره حظ، الحظوظ. عندي module في وايرات، 4 وايرات، اسود احمر ازرق ازرق. في وايرات؟ ايه. وايرات كيف، على تحت ولا شي على جنب؟ على جنب عادية نفس اللي قبلهم. زين كم wire؟ اربع وايرات، اسود احمر ازرق ازرق. زين yellow exactly. كم ازرق فيه؟ اثنين. زين في اكثر عن اصفر واحد؟ ما في اصفر. زين قص ثاني wire. بسم الله. okay الحين عندي لوحتين symbols، ببدا في اول وحده. اول وحده فيها حرف ال N وفوقها smiley face وفيها شوكة الشيطان وفيها علامة ال pi مال الرياضيات وفيها A E مشبوكين في بعض. N smiley face شو؟ N فوقها smiley face. عطني خلني احصل واحد. okay في علامة ال pi، علامة ال pi مال الرياضيات، وفي عندك A E مشبوكين في بعض شي اذا فهمت قصدي، وفي شوكة ابليس. شوكة ابليس okay. في N عليها علامة صح؟ صح، سمايلي فوقها تي بروحها. زين okay عرفت. زين وفي شوكة ابليس وفي A E وشو في هاشتاج؟ في لا في pi ما رياضيات اللي دويره من فوق فيها شخطين تحت. okay دق A E، دق A E. دقيت A E. شوكة ابليس. ده شوكة ابليس. N عليها smiley face وعقب pi. okay صح اخضر. عندي symbols ثاني بعد شوكة ابليس ونجمة من داخل اسود وفي smiley face عند سكسوكة وفي B فيها T، فيها B فيها شخطة يعني نفس كانها حرف داخل حرف. زين دق شوكة ابليس. في smiley face عندك؟ اي مطلع لسانه شيء. ايوه هذا هو. دقه. دقيته. في نجمه سوداء وفي B فيها T. شو بعد فيه؟ زين دق B فيها T عقب نجمه سوداء. فكينا القنبلة هاي. باقي لنا دقيقة وشوي. بس ربك ستر على الحمراء ترى، ستر. انا دقيتها فكيتها كنت ناقع. لا طاف هاي ترى شو؟ بس لازم تدقه وتفتشي. ايه لا بس بالحظ يعني ترى يت continue. okay دقيقة وش اسمه ما يمسك مو مشكلة عادي. والله ما ترى ما يلا بنبدا قنبلة جديدة. okay يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا okay نفس الشيء عندي دومينو باربع الوان وعندي detonate، هذا اسمه مش okay detonate يعني تفجير. دومينو باربع الوان. شو ال light اللي يسوي فلاش؟ اصفر. اصفر؟ ايه زين تشوف ال serial number فيه vowel ولا ما فيه؟ شو يعني vowel؟ كلمة يعني؟ لا تريح. مكتوب S U 3 I E 1. vowel يعني vocal tract vibration. في سماعة ولا ما في؟ ما تشوف سماعة. لا. زين يعني ما في vowel. لا السماعة تقول لي شو ال light اللي شو ال light يصير فلاش؟ اصفر. زين دق اللون الاحمر. غلط. كيف غلط؟ يعني في vowel انت ما تشيكت عدل. شو يعني vowel؟ What is vowel؟ يعني سماعة، في سماعة ولا ما في؟ ما في سماعة. شوف ال serial number. ال serial number مكتوب S U 3 I E 1. زين في شخوط؟ في شخوط، هي في hash، علامة ال hash مال التليفون. زين الحين عندك one strike، شو ال light اللي لامط؟ لحظة اصفر. زين دق لون الاحمر. صح. الحين اصفر ازرق. زين دق احمر عقب اخضر. Okay. الحين اصفر ازرق ازرق. زين دق احمر عقب اخضر اخضر. Okay. الحين اصفر ازرق ازرق اخضر. زين دق احمر اخضر اخضر ازرق. احمر اخضر اخضر ازرق. Okay صح defused. في عندي فص detonate ازرق، detonate مكتوب عليه. مكتوب عليه detonate؟ ايه. زين تريح. هذا detonate. ما يبشر بخير، تفجير هذا. كم battery فيه؟ في بطارية واحدة عوده اللي هي ال A type اظني، وفي اثنين double A. كم واحد؟ اكثر عن واحد؟ في 4 double اكثر A. عن battery واحد؟ هي في 4 double A زين. وبطاريه العودة B اظني، B type. زين، بس دقه click button. click، هذا detonate مكتوب عليه. أوه، والله اشتغل. دق click. زين، في عندي symbols، في عندي A فيها T تحت، في عندي الثمانية بالعربي اللي فيها شخطة، وفي عندي نفس ال H هايج اللي فيها Y، وعندي صورة واحد طالعة من رقبته T، الرسم مثلث. زين، في بالونة؟ لا. زين، دق ال A فيها T. okay. في 8 فوقها شخطة. ايوه فيه. دقها. وفي N مجلوبة؟ لا، في ال H اللي فيها Y. في وفي واحد راسه زين، مثلث. دق هالراس طالع منه T. ايوه، الحين بقى الاخير اكيد بس. دق. الحين عندنا هاي الحساب اللي نفسه ابو كلمات مكتوب فيها C. كلمات. S double E، عندنا 40 C. ثانية. ايه. S double E. هي S تعال double على E. اليمين اخر واحدة. زين، اخر واحدة على اليمين شو مكتوب؟ left. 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 زين، شو الكلمات قول لي. مكتوب right، nothing، ready، okay، no، left. دق right، دق right، دق right. okay صح. 4 ثواني بننقع خلاص. نقعت، ذبحتوني 4 مرات. وايد، انا ما تخلص. اخ لا، خلصنا 6 models، المفروض هاي نقدر نخلصها، بس هاي اصعب شوية. يخرب بيت اللحن اللي يحطونه يخليك تبى تنقع. شو كان في بعد؟ بس هذا اخر موديل كان. نحن في ال maze وايد خسرنا. هي في ال maze وايد وقت، لان اول مرة ال maze ترى، عرفت؟ حبة كاكاو عشان تبرد النار على الواطي. في شيء بعد ما طلع لك بعد هذا. يلا. كود. نفس ال models بالضبط. لا مش بالضبط، في وايرات عندي وايرات، خلينا نسويها. شو الوايرات؟ كم wire؟ 3 وايرات، ابيض ازرق احمر. زين، في احمر صح؟ ايه. زين، اخر wire شو لونه؟ احمر، الرابع، رقم 4 منهم. زين، 4 وايرات ولا 3؟ 3 وايرات، هو رقم 4 انا. زين. الثالث واحد أنا. زين، كم ازرق شيء؟ 1. زين، بس اخر واحد. okay صح. الحين عندنا الفص hold ازرق مكتوب، فص ازرق مكتوب عليه hold. زين، تندق قلنا شيء يطلع عندك light. light احمر. زين، وين في واحد؟ تامر في واحد بطل. okay اخضر. عندي الدومينو. light الاخضر يضاوي. تبغى تشوف ال serial؟ 7Q9KK8. في شخوط ولا ما في شخوط؟ في hash، في hash، هي المربعات ها. زين، شو ال light اللي لامط؟ الاخضر. زين، دق على الازرق، على الاصفر. غلط. زين خيول. زين، شو الحين؟ اخضر بعده. اخضر. زين، دق على الاصفر. صح. الحين اخضر ازرق. زين، دق اصفر عقب ازرق. okay. الحين اخضر ازرق احمر. زين، دق اصفر ازرق احمر. اصفر ازرق احمر. okay. الحين اخضر ازرق احمر ازرق. زين، دق اصفر ازرق احمر ازرق. اصفر ازرق احمر ازرق. okay اخضر. الحين بقى اخر موديل بكلمه مكتوب your، U Y O U R، في تحت مكتوب wait press middle left blank. لا ما لها داعي. زين زين. ثاني كلمة من على اليمين تحت مكتوب يعني. مكتوب left. Left. اخضر صح. Left ولا left؟ LE يعني كان الحين مكتوب LED، مكتوب تحته wait، right، press، first، blank، nothing. شو LED؟ LED هي نفس الليتات يعني. زين. ثاني كلمة من على اليسار. لا، LED صح؟ ايه. يعني كيف اشرح؟ زين انت كيف تحسب اول كلمة ثاني كلمة؟ انا احسب من اليسار وفوق، هاي بدايات انا دائما. اذا بتقول لي ثاني كلمة يعني ثاني وحدة من فوق على اليسار. زين يعني باقي دقيقة يعني ترى. ثالث كلمة. ثالث كلمة هي بتكون آخر واحد تحت على اليسار. لا عيل ثاني كلمة. ثاني كلمة. شو مكتوب؟ شو اسمها؟ Press مكتوب. مكتوب press؟ اه. زين شو الكلمات؟ شو الكلمات عندك؟ Wait، right، press، first، blank، nothing. Right، right. Okay اخضر. الحين باقي 40 ثانية، لحظة. الحين مكتوب nothing، مكتوب تحته middle، right، nothing، press، blank. زين ثاني كلمة. ثاني كلمة مكتوب right. ثاني كلمة شو مكتوب؟ Nothing ولا right؟ Right. زين شو؟ لا لا. Okay دق nothing. Nothing غلط. 16 ثانية باقي. صح. مكتوب okay، في مكتوب yes، تحت في yes. اظني مكتوب okay، you are، you you are، your like. اقول لك زين رابع كلمة، رابع كلمة. نقعد نقعد الحمد لله. انت ترى دقيت غلط اول مرة. وكم واحد حاطي لك من هيلة؟ 6. في عندي 6 كلمات. من هذا من نفسه هو. واحد بس، واحد 3 مرات يعيد عشان تسوي له defuse. قول والله. والله. زق. ويوم ما تدق غلط عندك strike الوقت يمشي اسرع. للحين ما وصلنا في advance هني models تعرف؟ ما في اشياء زيادة. في اشياء wire ها Morse code. بس هي شوي في بعض ال models تطول تحسها. بس هذا vowel، شو ال vowel هذا؟ شو يعني vowel؟ ما ادري والله. خيبه كنت تقرون كل هذا. بل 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 بل. لا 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 لا. وايرات button. يلا عبود بطل. يلا بطل انت عبود. يلا بطل انت عبود بطل. افتح خلينا ننقعك افتح. ما وصلنا high level حتى. زين في وايرات. كم wire عندك؟ 6 وايرات. 6 وايرات. عندك اصفر؟ اي واحد. في عندك ابيض؟ اخر واحد ابيض. Okay. قص رابع واحد. Okay. عندي فصي لونه اصفر. فصك لونه اصفر. شو مكتوب عليه؟ Press. Press. وين هذا مال الفصوص؟ ترى ما ادري وين حاطينه. زين دق عليه، شو طالع لك؟ اي لون؟ اصفر. Release count time at 5. Okay. عندي ها مال dominoes، عندي رقم 6، عندي هاشتاج، عندي AE، عندي bye. يعني عندك vowel ولا ما عندك vowel؟ عندك bye. شو عندك again مرة ثانية؟ Bye 6 معفوصة؟ 6 هاشتاج، 6 معفوصة من فوق؟ معفوصة وفي bye؟ ايه. وشو بعد؟ وهاشتاج. في bye. Hashtag double في خطين. في AE. Okay دق 6 المطعوجة، بعدين دق هاشتاج، بعدين دق AE، بعدين دق ال bye. Okay خلاص خلصنا. Next it's Next. ما انفقرنا. كيف تعرف؟ عشان تعرف يعني بس. هذا نصور، تعرف كيف تشوفه من فوق لين تحت، يعني اول شيء تعرف اي column هو، عقب تشوف بالترتيب من فوق لين تحت، لازم تدق. Okay. بس يخرب بيت المن والعود والله، يا احاول اتصفحها من ساعة. يلا يلا، اللي بعده اللي بعده. يلا اللي بعده. شو اللي بعده؟ يلا second bomb. شو عندك؟ خلاص فتشيناها، قنبلة الحين، قنبلة جديدة. يلا. يا عبي عندك 5 دقائق نصور، انت وايد تاخذ راحتك. زين، في symbols اثنين عندي. ما في وايرات ها؟ Okay، شو symbol؟ شو؟ عندي ستة مطعوجة، A E pi و H عليها smiley فوق. زين، دق 6 مطعوجة، A E. زين. H عليها smiley، بعدين pi. Okay، خلصنا. اللي بعده اللي بعده، في شي snake، شفت لعبة ال snake؟ في شوكة ابليس ونجمة سوداء وحرف ال P مجروب، لا، حرف ال P عدل. مرة ثانية، مرة لا. ثانية. مجلوب. Okay، عرفته. مرة ثانية اعطني اياه. شوكة ابليس موجود عندك؟ شوكة ابليس. ها؟ الافعى. ها؟ ونجمة سوداء وحرف ال P في T. Okay، دق شوكة شيطان، ال P فيها T. زين. وبعدين دق ال snake. حنيش. بعدين دق النجمة السوداء. Snake. Okay، خلصنا. هنا عندي ال maze. عندنا الصور. ال maze ثالث row، ثاني واحد من على اليمين. Maze. واخر row ثالث وحده في النص، يعني ثالث وحده من على اليمين بعد. انا ما ضعت انا فيه. زين، عادي عادي. عبود، مرة ثانية، أول وحدة وين؟ اول وحده ثالث row. ايه. ثاني وحده من على اليمين. Okay، والثانية؟ والثانية آخر شيء، رابع وحدة. رابع وحده من على اليسار هي. Okay، زين، وين الأبيض؟ الابيض ثالث، يعني ثالث سطر، ثالث وحده. زين، يمين؟ يمين. فوق. فوق. ثلاث مرات يسار، تحت. ثلاث مرات يسار. بعدين تحت حبة. تحت. بعدين يمين. يمين. بعدين تحت. بعدين تحت. مرتين يمين. مرتين يمين. بعدين تحت حبة. بعدين تحت حبة. مرتين يسار. مرتين يسار. مرة تحت. مرة تحت. تصير آخر شيء يمين. خلص؟ خلصت. Okay، خلص. Okay، شكل الاخضر كان في الدرب. ما يخصم، ما اقول مش لازم اروح على الاخضر. بس لازم اروح عند الاحمر، بس هذا الاخضر عشان تعرف اي وحده، يعني انا عندي. Okay، الحين فهمت. انا كنت جالس اوديك على الاخضر عيل. زين. شو next؟ قنبلة بعد؟ قنبلة ثانية ترى. زين، عندي ست وايرات، ثلاث وايرات حمر، ثنتين زرق. عندنا الصور وايرات. ست وايرات ها، ست وايرات، عليك السلام. ست وايرات زرق. عبود ترى ست في وايرات. اصفر. مش كلهم زرق، ما في. في اصفر. ما في اصفر. اخر تشوف serial number، اخر رقم odd؟ لا. Okay، عيل في عندك. Okay، زين، هاي يقول قص ثالث wire. غلط. ما عندك رقم ولا اصفر، صح؟ ما عندك ولا أصفر. اخر wire شو لونه؟ لا. اخر wire اسود؟ اسود. اقطع ال wire الرابع. ايه، fuck. Okay، قصيته. Okay. زين، في symbol، في بالونه، في حرف ال H تحت Y. في حرف ال C مجلوبه فيها نقطة، في استفهام مجلوبه. okay دق البالونة. ال C خلصت زين. حفظنا انت هاي. في نجمه، في بالونه، في حرف ال Y تحت، في حرف ال H تحت Y، في C مجلوبه في داخلها نقطة، في نجمه. نجمه فاضية ولا سوداء؟ نجمه فاضية. زين في البالونة دقها. C مجلوبه فيها نقطة. زين في H ولا Y عقبها قلت لي؟ H تحت Y. زين دق النجمة الفاضيه بعدين ال H. زين خلصته. في عندي 6 وايرات. عن الصور هذا المفروض. زين 6 وايرات، كم اصفر؟ في عندي wire واحد اصفر. okay كم ابيض؟ واحد. اكثر عن واحد. okay كم احمر؟ 2. قص رابع wire. okay في عندي فص ازرق عليه hold. بسرعة ما اشوفك ترى، ياس يمشي بسرعة. دقه وشو ال light اللي يطلع لك؟ طلع لي لون اصفر. هد على 5. okay فص اصفر، عندي فص اصفر. لون طلع light ابيض. هد على 1. خلص. حافظنا الكلمة. عسب شي يقول لك لا تقرا ال manual. يلا نصور، تبى نحن نعطيك instructions؟ ادخل نقع القنبلة عشان تعرف شو الربشه داخل. انت للحين مش عارف الربشه، ماخذ راحتك. شوف نحن مربوشين، نحن ما تشوف مربوشين. ها عبود نصور بعدها هذه. خليه ينقع كم من مرة. زين يلا first bomb، يلا start. بس يتغير وضعك يوم تكون على القنبلة عبود، تحس stress يخرب بيته، تحس في pressure. زين في وايرات وفي هال symbols. كم wire؟ 5. 5 وايرات. انزين اخر wire لونه اسود؟ احمر. انزين كم احمر فيه؟ 2 و2 بيض. زين في اي wire احمر؟ في 2 حمر. لا اي wire اسود قصدي، في اي wire اسود؟ لا. زين قص ثاني wire. okay شو عندك ثاني؟ symbols. symbol، شو symbol عندك؟ P على اليسار، و B عليها حرف ال T، و X عليها حرف ال I، و I وشي شوكه على تحت فوق مثلث. زين دق حرف ال B. okay دق حرف ال B اللي فيه T. okay دقها اللي عليه مثلث. okay عقب دق. okay زين في عندي ها فص hold، التم داق hold، شي ابيض لونه. لونه شو لون الفص؟ ابيض. ترى لون الفص ابيض؟ ايه. في ال indicator والع ولا لا؟ مكتوب لا. عليه car؟ لا. تحت شوف تحت. تحت في بتاري، تحت بتري عود وبتريين صغار. في light، في القنبلة، مش في القنبلة. شوف فيها light مكتوب عليه car؟ لا. ما في؟ لا. تم داقنا شوي طلع عندك light ابيض. زين يوم في رقم 1 فجه. هدي. okay خلصت. next bomb. كم باقي وقت يوم خلصت؟ 3 دقائق. well وين experience؟ 301. زين انا فاتنا 3 دقائق وشيء بعد ونص. بس خبصوا علينا. زين تعلمتوا علي ترى خلاص. يلا. في وايرات وفي هالمثلث وفي كم wire؟ هال symbols. كم wire؟ 1 2 3 6. ست وايرات. زين، في اي wire اصفر؟ 3 0. زين، كم؟ 3-0 صح؟ ايه. زين، في اي wire احمر؟ ايه 2. زين، قص رابع wire. okay، الحروف A شي فوق في شخطة، و N شي مع خربان، و A داخله T، وهالمثلث اللي على تحت اللي شي شوك على تحت فوق المثلث. زين، دق A على T. okay، لا غلط. okay. كيف غلط؟ لا صح. A اللي A داخله T. زين، دقيتها A عقب داخله next. T. زين، وعقب دق 8 فوقها شخطة. okay. عقب دق ال N مجلوبة شي مع واير. okay، الحين الالوان. الالوان. زين، شوف اصفر ال serial number ياسي عندك. ولا شوف ال serial number عندك. serial number. في حرف ال A ولا I ولا O ولا U؟ لا. ما في. ما في. زين، شو اصفر النمط؟ ياسي اصفر. زين، دق اللون الاحمر. okay، غلط. two strike عندي. انت حمار. شوف ال serial number مرة ثانية. XT 2 KZ 8. ها ال serial number مكتوب فوقه. ايه زين، يعني عندي two strike ترى. كيف عندك two strike؟ عندي two strike الحين. بسرعة ياسي يمشي الوقت بعد. الاصفر ياسي واضح. وين سويت strike؟ في ال symbols. حمار. زين، yellow. زين، الحين اصفر، دق الرقم الازرق. قعدت. طلع صح هو، بس انت عندك strike. زين، ليش ما تخبرني ان عندك strike؟ عنده two strikes. عادي عادي. زين، لا تقول لي اذا عندك strike نصور. زين، okay، ما عليك سؤال. serial number طويل، كيف ثلاث ارقام عندك؟ ترى في اكثر شيء serial number غيريك مكتوب في يكون. ثلاث وايرات. شوف، في ثلاث وايرات عندي. زين، وعندي ميز. اخر wire لونه ابيض. ايه. زين، قصة. غلط. strike عندي الحين. okay، في أي عندك wire احمر عندك؟ لا. زين، قص ثاني wire. okay، عندي ميز. عندك ميز، قول له وين مكان هالميز؟ الميز ثاني الأزرق. وحدة الازرق ثاني وحدة اول سطر على اليسار. اليسار يعني. والاحمر نفسه تحت بس اخر شيء. لا تقول الاحمر، الاخضر وين؟ الاخضر اول سطر ثاني وحدة. اول سطر ثاني وحده. اول واحد على okay، اليسار. انت عبد وين؟ الفوق. انت وين؟ انا أنت على وين؟ انا رابع مكان، رابع على يمين الدويرة هاي. على يمين يمين يمين. لا، وين مكانك؟ يعني رابع وحدة من اليسار. زين، اول سطر رابع وحده. ايه. والاحمر وين؟ okay. تبى توصل؟ الاحمر؟ اخر سطر ثاني وحدة. اخر سطر ثاني وحده. ايه. ترى خط. هناك اخضر هناك. لا، الاخضر أحمر نفس اول. المكان؟ هي بس تحت بالضبط. في اثنين تحت شي اخضر زين. نص. ما انا طالع لي واحد. ها؟ طلع لك واحد اخضر؟ واحد دويره خضراء. ايه. دويرتين خضر، واحد داخله شي ما ادري فاضي، والثاني احمر. الاحمر داخل الدويره طلع زين، عنده. روح زين، روح ثلاث مرات يسار. okay. لا، غلط. رحت ثلاث مرات يسار. ايه. ها؟ زين، روح ثلاث مرات يمين. okay. مرة واحدة تحت. okay. مرة واحدة يمين. okay. مرة واحدة فوق. okay. مرة واحدة يمين. okay. مرتين تحت. مرة يسار. مرة تحت. حلو. مرتين يسار. okay. مرة تحت. okay. مرتين يمين. مرة تحت. إيه. عقب تلف يسار لين ما توصل الاحمر. okay استوى. عقب عندي hold، زين فص hold لونه احمر. زين فص hold لونه احمر. إيه. ترى في light، في light في إيه. ال boom، في light مكتوب عليه car. عدال. لا. زين سيز ها زين بس دقه شي click. okay استوى. شو عندك بعد؟ بس خلصت هاي. خلصت؟ yes. ست وايرات. ست وايرات؟ إيه. وين وايرات اصلا؟ okay عندك wire اصفر؟ 2 0. في anywhere and there is no more than one. في wire، لحظة، في أحمر؟ لا. قص آخر wire. okay في عندي symbols بالونة 8 عليها شخطة، A داخله T و N خربان. okay دق البالونة. okay. بعدين ال A اللي داخلها T، بعدين okay. 8 ابو شخطة، بعدين N الخربانة. زين الحين عندي بعد نفس القنبلة الصوب الثاني. في 5 وايرات. 5 وايرات. آخر wire شو لونه؟ أسود؟ أصفر. okay. في وايرات حمر؟ أحمر واحد، إيه. في أصفر؟ في أصفر واحد، إيه. قص أول wire. okay. في عندي symbols again. okay. نجمة فاضية، E شي على صوب اليسار فوقها نقطتين، علامة استفهام مجلوبة، وشي مثل دوامة على اليسار. دوامة على اليسار again؟ E على اليسار فوقها نقطتين؟ E على اليسار فوقها نقطتين، علامة استفهام مجلوبة، والنجمة فاضية. انزين دق ال E المجلوبة على اليسار. okay. بعدين شو قلت لي ال spring عندك؟ إيه. دق ال spring، بعدين النجمة، بعدين الاستفهام. okay. الحين عندي فصين donut، واحد لونه اصفر وواحد لونه ازرق. هذا ما اعرف له خشر. لحظة. وين راح؟ عبود. توست عندك. donut عندك؟ اثنين. كم battery عندك؟ battery 1 2 بتريين، وفي CLR شي، في شاشة CLR. دقوا فتش، دقوا فتش. اي واحد، اثنين انتم؟ إيه. okay. okay. عودة يا اخي القنبلة هاي صوبين بعد، ها؟ هي كبرنا شوي شوي ترى. إيه. يلا يا شباب بسكم، انا بفج قنبلة الحين، صبر صبر. دوري انا بفج قنبلة. شو رايكم نكمل؟ يلا. ما step. okay؟ هذا 4 models. زين. اخر قنبلة فتشها. يلا. 5 دقائق on the clock. يلا شغلوا الليتات بسم الله. عندي الدومينو اللي فيها 4 ليتات. ال light الاحمر يضاوي. في vowel ولا ما في vowel؟ لحظة. ZKP اللي ما في vowel، لا. انزين. okay. شو عندك اللي يضاوي؟ احمر. احمر. دق الازرق. okay. الحين احمر اصفر. ازرق احمر. okay. الحين احمر اصفر اصفر. ازرق احمر احمر. ازرق احمر احمر. okay. الحين احمر اصفر اصفر اصفر. ازرق احمر احمر احمر. okay. كم واير؟ الحين عندي symbols، عندي ال H اللي فيها N فيها smiley face، شوكة الشيطان، علامة ال double hash، double هذا مربع، و A E. شو قلت لي مرة ثانية؟ N فيها smiley face، شوكة الشيطان، A E ال hash. ال hash، شو ال hash هذا؟ نفس مال دق الرقم. هاشتاج، دق hashtag. hashtag A E عقب شوكة الشيطان. okay الحين بعد عندي symbols، عندي هذا الريال 7 Up T من رقبته طالعه، smiley face مطلع لسانه، علامة استفهام مقلوبة، 6 مطعوجة. اعيد. زين دق 6 مطعوجة. 6 مطعوجة. شو بعد عندك؟ Smiley face مطلع لسانه، والريال اللي T من رقبته طالعة، واستفهام مقلوبة. زين دق هذا اللي طالع من رقبته T. دقيت. عقب استفهام مجلوبة، عقب هذا smiley okay face. اخضر. الحين اخر موديل اللي هي الحسابة اللي فيها رقم، اصعب شيء في الدنيا اكرهها، في رقم 2 فوق. اصعب شيء في الدنيا. زين رقم 2 فوق، دق الرقم الثاني. دقيته كان رقم 3. ها الحين رقم 2 فوق. الحين شو طلع لك؟ نفس اللي دقيته stage 1، نفس مكانه، نفس ال position. نفس ال position. Okay رقم 4 position 2، 3 4 position 2. الحين رقم 1. الحين شو طلع لك؟ رقم 1. Same label اللي دقيته stage 2. رقم 3. شو دقيته؟ لا رقم 4. رقم 4. 4 صحيح. دق 4. اخر واحد على اليمين كان. انزين الحين طلع لي رقم 3. نفس ال position اللي كان في stage 2. Stage 2 كان ثاني position. دقه رقم 3 دقيته ثاني position. زين الحين رقم 4 طلع لي. شو طلع لي؟ شو ال label اللي دقيته توه؟ Stage لا stage 3. Stage 3. Stage 3 دقيت 4. 4 دقيت. لا شو Okay 4. 4 كان؟ 4. Okay فكيت القنبلة اخيرا. اصعب وحده هاي يخرب بيتها. خايسة هاي، خايسة خايسة، لازم تتذكر. لكن لا تقلقوا انه خليل الوحش يا الهي. انزين Defuse time remaining دقيقة و27 ثانية. يلا خلينا نفتش بعدكم بالاخيره، بعدكم بالاخيرة قبل لا اروح. انزين Pick up the pace. انزين الحين هذا بيكون 3 models، 3 دقائق عندنا بس، 3 strikes. Chop chop, let's go. This screen is for your eyes only. You are not allowed to look at the bomb defusal manual. عندي 2 group فاضي طالع اصلا. انزين يلا بنبدا الحين، عندنا 3 دقائق على الوقت. يلا خلي يشغلون ليتات بس. Okay عندي ال maze، وعندي حساب ابو كلمات، وعندي abort ابيض. شو نبدا؟ عندي فص abort ابيض. زين abort ابيض. ايه Abort ابيض عندك؟ ايه. زين في lit indicator with label car؟ لا على الموديل نفسه لا. زين تندق hold. لما يدق hold طلع لي light اصفر. Light اصفر يوم في 5 ببطل. 5. Okay اخضر. عندي ال maze. ال maze اول علامة الاخضر، السطر الثاني ثالث واحد من على اليسار. ثاني سطر ثالث واحد من على اليسار. زين زين والابيض رابع من على اول سطر، رابع وحده من على اليسار. اي سطر؟ السطر الاول. السطر الاول رابع من على اليمين. هي رابع من على اليسار. من على اليسار، كله من على اليسار. زين وين الاحمر؟ وين الاحمر؟ الاحمر رابع السطر، رقم 5 من على اليسار، خامس واحد. Okay روح مرتين يمين. مرتين يمين. ما في مرات تحت. 3 تحت. وواحد يسار. واحد غلط. كيف غلط؟ غلط والله كم اعطاني. مرة نزلت؟ ثلاث مرتين. okay خلاص defused. الحين عندي الحساب ابو كلمات، مكتوب حرف C، مكتوب C، مكتوب تحته left LEFT what right yes wait no. three three three. 8 85 ثانية، 7 8 7 مكتوب شو الكلمة اللي فوق؟ شو الكلمة اللي فوق؟ C، حرف ال C. زين، حرف ال C. اه. على اليمين فوق. ثاني كلمة شو لا، رابع كلمة شو مكتوب؟ رابع كلمة. رابع كلمة كيف اعدهم يا اخي؟ ما اعرف رابع كلمة كيف. Yes. على اليمين فوق. مكتوب yes. على اليمين فوق yes. على اليمين فوق what، تحته yes. What. زين، شو الكلمات؟ شو الكلمات؟ Left what right yes wait no. Left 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 left. غلط، نقعنا 13 ثانية. كيف غلط؟ والله What الحين كان عبود، كان what. بنقع، نقعت عمري. يوم تشرح هذا بس قول الكلمة اللي في ال display. Okay. فهمت علي؟ Okay, let's retry one more time. يلا. اخ، يلا بسم الله، خلينا نبدا يا اخي. خرب بيته من اللعبة، اوف. عندي وايرات و two maze، يخرب بيته. عندي ست وايرات. شباب، ست وايرات ترى already 15 ثانية راحت شباب. Okay، ست وايرات 2 0. ست وايرات في 2 0. Okay okay في اي wire احمر؟ واحد. Okay، قص رابع wire. قصيته. الحين عندي two maze. اول maze الاثنين صوب اليمين، الاثنين رابع سطر، واحد رقم 4، واحد رقم 6. Okay. انا ثاني سطر، اول واحد على اليسار. ثاني سطر، اول واحد على اليسار. ها. زين، وين الاحمر؟ والاحمر خامس سطر، ثالث واحد. زين، روح فوق مرة واحدة. Okay. مرتين يمين. Okay. بعدين اربع مرات تحت. واحد، اثنين، ثلاث، أربع. Okay خلاص، ال maze الثاني. مرة على اليسار. خلاص خلص ال maze الثاني عندي الحين. اول دائرة خضراء، خامس، اول سطر، خامس وحده. اول سطر، خامس وحده. اها. خامس وحده ولا رابع وحده؟ خامس وحده. اول سطر ولا اخر سطر؟ اول سطر. على تحت انت ولا على يمين يا تشوف؟ شو أو اول سطر، خامس وحده مع اليسار، والثانية خامس سطر، ثالث وحده. Okay، انا اسف. زين، انت وين؟ انا ثالث سطر، ثاني واحد. زين، وين الاحمر؟ رابع سطر، رابع واحد. بسرعة عبود. زين، نزل وحده تحت. وحده تحت غلط. Okay، لف يسار. يسار 40 ثانية. تحت. تحت. يمين. يمين. تحت. تحت. يسار. يسار، اسرع. تحت. تحت. ثلاث مرات يمين. واحد، اثنين، ثلاث. مرتين فوق. Okay خلاص، واه باقي 23 ثانية. يخرب بيت ال counter بسرعة قاعد ينزل. يا الله يخرب بيت اللعبة. يا اخي ترفع الادرينالين احسه، تعرف؟ اخ ول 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 ول. يلا يلا دورك دورك، خلاص دوري دوري، اقول لك دوري. دوري دوري. انزين. زين، 1 step up. يلا. يلا. يلا شباب، شدوا حيلكم. بنحفظ ال manual على الحال. ياسين ندور عليهم. صح؟ لا ما تحفظ يا ريال. انا اخر game لازم اروح شوية. زين، عندي اربع وايرات. زين. Serial number، عندك ارقام odd فردي يعني. Serial number. اول شيء اساله اذا في احمر يا اخي. لا لا. ما في عندي اثنين حمر. زين، اخر wire لونه اصفر. لا، لونه احمر. عندي اثنين حمر، الاثنين صفر. كم ازرق عندك؟ ولا ازرق. 2-0 قلت لي. ها؟ مم. قص اخر wire. okay، عندي اربع وايرات، عندي خمس وايرات. زين، اخر خمسة wire ابيض. كم احمر؟ ولا احمر. كم اصفر؟ اثنين. ولا اسود صح؟ عندي اسود واحد. اول wire. okay، عندي Simon Says. شو؟ البيت اللي يولع لونه اصفر. زين. الالوان. okay، عندك ال light، عندك vowel ولا ما عندك؟ ما عندي vowel. زين، يلا قول شو اللون ال light الأصفر. اللي عندك؟ احمر. okay. يعني شو يعني أصفر اللي مرتين. يولع؟ احمر مرتين اثنين. okay، اصفر مرتين ازرق. احمر مرتين اصفر. اصفر. اصفر مرتين ازرق مرتين. مرتين احمر مرتين خلصت اصفر. خلصت. اسهل شيء في عندي العالم. هاي الكلمة مكتوب they are. they are. okay. وين اصلا؟ A R E are. okay، اخر كلمة تحت على اليمين شو عندك؟ right، يمين يعني. right. okay، ترى هذه هي الكلمة بس right. زين دقها. ما بدق. زين، في yes، nothing، nothing، ready، press، no، wait، what، right، middle، left، blank، okay، first. غلط. شو اللي حرف غلط؟ ال C، حرف ال C. على اليمين فوق. no. no، دق no. زين. blank، wait، first، what، ready، okay okay right. okay، تري خلاص خلاص خلاص. لازم تقول لي انا لازم lead، lead، L E A D. كيف ما فهمت عليك؟ lead، L E A D، display. Lead، display عندك lead، lead. ثاني lead. سطر اللي قبل الاخيرة، ثاني سطر قبل الاخيرة lead. زين، sure. sure، wait، you are done، like your، you hold، ها، your، sure. والله انت تقرا you. بالدور. they are، they are. okay، بالدور ترى لا تقول. they are. you are done، like. they are نصور. كلمة they are. display، display، ايه. display، they، تحت على اليسار. yes. yes، okay، right. عندي right، what، blank، first، yes، no. دق right. okay، تو you. display you، حرف إيه. ال U ولا لا. لا، U، آه، U، Y O okay، U. على اليمين في النص، على اليمين في النص. زين، press. خلاص خلص، انفجرت. بس عرفت له هذا، عرفت له، تدري؟ هنا عرفت له صح؟ هي عرفت له، هي اول شيء step لازم 1 بالدور على اللي في اليسار. ال display، وعقب GG. اللي تحت. عقب ادق شو اللي تحت. اول كلمة اللي تحت. إيه. اول كلمة تطلع لي. زين، زين، عندي اربع وايرات. اربع وايرات. كم احمر؟ واحد. زين شباب، I have to go. okay، الله يحفظك.